منذ الوهلة الأولى لاندلاع هذا الحريق، اندلع في منطقتين، deux endroits séparés. دخلت ولاية بليدة بكل الإمكانيات تاعها بدعم من الرتل المتنقل تاعها، وحنا سمعنا النداء تاع ال renfort امداد، توجهوا خمس ولايات بالارتال المتنقله تاعهم مدعمه بمروحتين بتعداد 500 عون. حاليا راهم هنا في الغابة بكل الرتب مختلفه، رتب مختلفه، وكذلك عندنا 51 وسيلة اطفاء. لحد الان ما نقدروش نقولوا النار متحكمين فيها، لان الحمد لله ما كاش ريح دوكا، ولكن le dispositif تاعنا، الجهاز كامل راه مزروع على وين لحماية الاماكن الحساسة، وخاصه اشجار الارز اللي راهم هنا، الثروة الغابيه تاع بلادنا في اشجار الارز.